يا رب إني إليك جئت تائبا فاغفر ذنوبي إنك الغفور الرحيم. قلبي يناديك في سكون الليالي وأنت تعلم سر نفسي وخفاياها. زدني هدى وثباتا في الحياة واجعل كتابك نور دربي دائما وارزق فؤادي خشية ومحبة واجعل لساني ذاكرا لك أبدا. يا واسع الرحمة يا كريم أنت ملاذي في الشداد كلها، فارفع عني كل هم وكربا واكتب لي الخير حيث كان وارزقني حسن الخاتمة يا رب واجعل حياتي طاعة ورضا وكرمني بصحبة الصالحين وثبت قلبي على دينك الحق واجعل دعائي مستجابا دوما وأكرم بي بالنظر إلى وجهك الكريم. يا رب لا تكلني إلى نفسي فإنني عبد ضعيف فقير، أنت الرحيم وأنت النصير، فاغسل الخطايا بماء الرحمة والبسني ثوب التقوى والإيمان واجعل القرآن ربيع قلبي وشفاء صدري ونور بصري وأعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك في كل حين. يا رب ارزقني صدقا نيات أخلص عملي لوجهك الكريم ولا تجعل للدنيا في قلبي سلطانا واجعل الآخرة أكبر همي وأدخل لجنات النعيم مع الأنبياء والصالحين واجعل لقائي بك أجمل موعد وارض عني يا أرحم الراحمين إنك سميع الدعاء قريب وعليك توكلت وإليك أنيب. سبحانك ربي ما أعظمك والحمد لله في كل حال ولا إله إلا الله وحده والله أكبر كبيرا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب
رب العالمين.